السمكة قسمتيها، هاي نص السمكة وهاي نص. هلا عوفوا الجدر وتعالوا اكلوا. عاشت ايدك ندى، خبل اكل. بالعافية بالعافية. سوت ندى. ما شاء الله. بالعافية بالعافية. هذا غير. يلا خلينا نسوق، خلينا نسوق، خلينا نسوق. سوقوا سوقوا. وين هتروح؟ توتة توتة هات. عرفتنا ماعون فارغ، فرغ بيه. ويلي. اويلي اويلي. ايها. ايه وقعد. يلا توتة سوقي. عافية. اخذ لقمة. اي يلا اكلي. شوف شلون مايعة. طيب من هاي. شوف شلون. وين حتروح؟ خبل. الشعبية تفضل. هذا الضلع هنا باقي. هاني النوس سكتي عليها. هذا قاعد عليك ماما، اخرى ايدك بالجوايه. تعال بس بس تعال. ديما تاكل السمك. تعال بس بس. هذا بيه بروتين مو زين على معقم. طلعك عبودي. خليها بالطول ورا رجليها. لقمة الصياد. منو يريد لقمة الصياد؟ عبودي. في تشطيها هاي ام المخ. هاي؟ إيه. يلا تعال محمود. هاي موقف ماما. سوق امها عبودي. يلا تفضلوا تفضلوا. بسم الله. يلا كيف. والله انا ما اخذ. اطلع.